أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأقمنا الصلاة وآتينا الزكاة وأطعنا الله. وأقمنا الصلاة وآتينا الزكاة وأطعنا الله ورسوله. إنما يريد ويطهركم تطهيرا. إنما يريد
اللهم إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. اللهم صل على محمد. بسم الله وليه الله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان محمد وكان الله بكل شيء عليما. يا الله ما كان ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين.
وكان الله بكل شيء عليما. صدق الله العلي العظيم. اللهم صل وسلم وزد وبارك على رسول الله، على رسول الله، على رسول الله. على رسول وآله الأطهار. حب الحسين، حب الحسين. بسم الله. حسين حسين حب الحسين، حب الحسين، حب الحسين. أحب الله، أحب الله، أحب الله، أحب الله، أحب الله من أحب حسينا. إنما سميت بنتي فاطمة سلام الله عليها. إنما سميت بنتي فاطمة سلام الله عليها، لأن الله فطمها، لأن الله فطمها وفطم محبيها، وفطم محبيها، وفطم محبيها عن النار، عن النار، عن النار. وفطم
محبيها عن النار